مدريد، لعبوا جابس بروح عالي، واحنا عملنا des gaffes، معناها عملنا غلط، معناها ما تسامحش، سواء في ال défense ولا في ال offensive. احنا قبل نقبلوا هدف التعادل جانا الثالث والرابع، on a raté، والخامس جاب des situations معناها on a raté، عطيناهم بينالتي معناها سوء تصرف دفاعي، وال première mi-temps كلينا بونتو معناها زاد sur rentrée de touche، معناها حاجات مش مقبوله. اليوم فما برشا تسرع في الملاعبيه، ما عطاوش الاضافه، معناها هذيك الكوره. يعطيك الصحة سي مالك، شكرا. مراد.